سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. صحة فطوركم، صحة رمضانكم مرة أخرى، ربي يتقبل منا ومنكم إن شاء الله يا ربي. Bon، كما العادة، كما كامل الناس العاديين، في أواخر هادو رمضان تحضيرا للعيد إن شاء الله، bien sûr كل وحدة واش حتشري حاجات ناقصينها. أنا اليوم شريت حاجات يعني normal عادية، ماهمش غاليين ولا، زيد غير ب200,000، 184,000 exact، تجيب لك حاجات يعني اللي تسحقيها. وكنت احتجت نصبغ شعري، على بالكم ولا كارثة، racines من جهة، وفي الصيف البحر راح كامل ولا يفوش من تحت، و en même temps واحد الصبغة ولات لي كي شغل في l'orange هكاك، تعرفوا هذيك كي تسماط، و la racine هبطت لي نص نص. ايوا قلت à l'occasion تاع العيد ان شاء الله نصبغ، نحي هذاك الكرفيسه اللي راها في شعري parce que راهو كارثة. يعني انا سييت ما نحبش نرجع نصبغ شعري بزاف، mais enfin يعني تحتمت عليا، شريت l'oxydant تاعو، ça va، volume va. Bon، فينوس الحق gel douche، يعني اي واحد انايا لقيتو الغالي والرخيص كيف كيف، شريت الرخيص فينوس عادي. حبيت نجرب هذه la marque تاع صابون البلدي، لقيتو يعني هو معروف للمغاربة، يستعملوه في الحمام في الدوش، هايل بزاف. الطريقة تاع الاستعمال تاعو راح نقولها لكم اكيد من بعد شوية كي نهضر على كل منتج. جاي من داخل شغل لزج هكاك، شغل عجينه تخدمي بيها، الناس بزاف يعرفوا، mais la marque هذه تبان مليحة والله اعلم، واول مرة نشريها. الحق هاد la crème انا ما نستعملهاش، mais شغل لقيتها في ال sachet تاعي، شغل وحده حطيتها في ال comptoir واقيلا حسبها مع تاعي، وانا ما نستعملهاش اصلا، ما عندي ما ندير بيها. على بالكم وجهنا catastrophe، يعني لازم دايما نعتنيو بيه. Alors شريت هاد الماسك تاع العسل، جاي يعني ماسك هادو تاع rapide، شغل ساهل مخدوم bien. هادو les masques ننصحكم بيهم، هايلين بزاف، جربت منهم من قبل وعجبوني. الافوكادو مليح للوجه بزاف بزاف بزاف، للتفتيح، النضارة واجد، وصدقوني راهو صح تاع l'avocado، يعني كي تشمي ريحته ولا texture تاعو ولا la couleur تاعو تحسيه 100% افوكادو. كيما هادو تاع كاريتي تاني بزاف ملاح، جربتهم من قبل، ماشي اول مرة تجربه معاهم. Bon، فينوس كيما يعني جربت كلش، اي حاجة جربتها. كيما هاد ال lame تاع trois lames، فيها trois lames Gillette تاع فينوس، يعني ما كانش كيفها، اكيد راكم فئة بزاف مجربتها، راهي تنحي هانا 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 علينا، تعجبني بزاف وتحكم الوقت بزاف. Bon، كي العادة لشعري شريت هاد ال petit tache، شوفوا جاي شغل simple هكا ومدايرين عليه هذاك le galon، باقي شريت ب25,000 ولا. المهم هكا شريتو برك لشعري، ديما نشريهم ونطيشهم. شريت اظافر، يعني اللي ديما نقول نحيهم c'est bon ما عاودش نديرهم، mais نديرهم غير في النهار تاع العيد، يعني غير باللصقه دوك نعتها لكم، يهبلوا تعرفوا ما بانوش مليح بصح هايلين. هاد اللصقه هي ال colle rapide ولا هاد الاظافر تلصق صح صح مليح، ننصحكم بيها. المهم كنت عندي تاني يعني شريت ساعة، شريت خاتم، l'accessoire راكم تعرفوا واش نشري واش نخليو حنا البنات. هذيك الساعة وقيلا شريتها يعني ب90,000 برك، خاتم هذا غير ب25,000، جاي simple هكا يعني تاع خرجة ولا تاع وتيتانيوم برك، يعني تاع خرجة ولا normal في الأيام العادية تلبسيه. ساعة تاني جاية simple، كنت نقصت فيها على هذه، يبقاو هذوك les pièces في la boîte، يعني كشغل نافيغيتها parce que سياع بزاف غاليين، donc يعني لا علينا. Donc هادو هما المشتريات اللي شريتهم، قلت لكم قاموا لي في 184,000. عندي هنايا شغل هاد ال période الاخرى نستعمل بزاف ولا نحب نستعمل les compléments alimentaires، surtout المغنيسيوم، يعني التشنجات اللي في كتافي ولا العضلات كامل من توجعني بلاصة تنحاو، عطاني النشاط، عطاني القوة، يعطيك le calme aussi في moralement، يعني مليح بزاف. عاودت شريت هذاك تاع المان اللي حبيتو عليه détail كبير نعاود نقول لكم. Bon، هاد الصبغه خيرتها تاع غراسياس 1.1. دوك نعطيكم ال tube تاعها. كنت صبغت من قبل العيد اللي فات ولا زوج عياد déjà عامين من قبل استعملتها. صورت لكم تاني فيديو نخليه لكم الفوق في هنايا في الشريط الفوق. شوفوا مليحة عليها، مليحة هاد الكراسياس، فيها الارغان وفيها الكيراتين وما تحرقش الشعر، اي couleur فيها والله يصدقوني هايلة. اخر مرة بلا عيد ولا استعملت مارك وحده خلاف، يعني شعري كي بدات تخرج la racine فسد. هي عندها ال oxydant تاعها بصح volume 30 وانا évitيت 30، alors شريت غير لوريات عادي. شوفوا كل صبغة tube كامل تاع صبغة ديري فيه oxydant كاملة، وانا شوي شعري يعني طوالي يحتاج زوج يجيو قد. بالنسبة للصابون البلدي هذا تستعمليه في الوجه ولا في ال corps. كي تدخلي للدوش ترنخي مليح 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 بالماء سخون bien sûr، ولا في حمام ديريه على كامل le corps تاعك وتخليه واحد 10 دقائق في le corps تاعك. من بعد تجيبي كاسه وتحكي كامل هذاك البلايص وتشوفي كيفاش يرنخلك le corps تاعك وي gommagيك ويخرج منك العجب. هايل هايل بزاف حتى للوجه كيف كيف. واش هو évitez la zone تاع العينين. حتى في الحالات العادية ماشي حمام ولا تقدري تستعمليه في يديك وجهك ولا رجليك، هايل بزاف. تاع زيت الزيتون اكيد وعسل، حوايج يعني طبيعية. فينيس هذا عادي exfoliant، ما كانش اللي ما جربش فينيس، بصح بالك انا اول مرة غسلت بواحد في الغوص ودرك هذا ريحته ما نحكي لكمش، عنده واحد البارفان واحد l'odeur، يعني malgré هي ما تقعدش. يعجبني aussi ال texture تاعو، يجي فيه واحد الحبيبات هذيك صدقوني تعمل باش ت gommer لكم la peau تاعكم، يعني شوية تقشر لكم le corps تاعكم، على هذه يعجبني. و la Gillette هذه استعملتها بالك هذه ما عرفت قداه باش قداه، يعني استعملتها بزاف بزاف بزاف، طولت تحكم حتى ل 3 mois، صدقوني 3 mois تبقى جديدة تقول هذاك وين شريتيها، alors عاودت شريتها. الضفار هادو غير 10,000 كيما نعتلكم قبيل اللصقة تاعهم. عجبوني بزاف، راكم ما يبانولكمش بصح هي عجبوني يهبلوا يهبلوا يهبلوا. Bon les masques هادو شوفوا دركا كي نعودو par exemple مزروبين قال عيد سمانة ولا عندنا عرس، ننصحكم بيهم هايلين بزاف. وزيد يحكموا يحكموا يحكموا، surtout هادي تاع الكاريتي اللي هي عندها قفالها كيما راكم تشوفوا، يعني تقفليها وتعاودي ديريها كيما هادي. نحاول كيفاش نعاود نقفلها ب scotch parce que محال نستعملها كامل في وجهي. هذا ماسك كي شغل يعطيوك نضاره في زوج وديري وراه هذاك تاع l'avocado، كاين بزاف كل وحده و la peau تاعها. هادو aussi اذا حبيتو ندير لكم عليهم review خاص، والله استعملتهم من قبل، استعملت des marques خلاف، هادوك تاع القناع واحد خلاف تاع ال papier هذاك ثاني مليح. هذا تاع العسل، العسل راهي ترطب راهي تغذي وتعطي كولاجين للبشره، والافوكادو فيه منافع بزاف. اذا حبيتو اي produit بال détail خليولي في commentaire.